دعني أسافر. سئمت تلك الجدران ورتابة الزمان. هناك موطني حيث يرتاح وجداني. دعني أسافر ولا تبالي، ليس لترحالي حدود، ما دمت حرا بلا قيود. سافر ولا تبالي، وابحث في الآفاق عن ضالة الوجدان. ترحالي ليس بمشقة، إنما هو عشق الداد للحياة. اشتقت إلى خرير وطل وزقزقة ورعد ونسيم.
أرجوك إليك عني، أو تعال معي لكي تتذوق حلاوة سفري. صدقني، أرجوك ضع يدك في يدي وحلق بروحك في حوالم بدون نكدي.